اليوم نزل الثلج والوضع عندنا كان صعب جدا جدا، مما اضطر لبعض الاهالي من النزوح من خيمتهم للخيمه الثانيه، الخيمه التي يعني يكون وضعها بشكل جيد اكثر من الخيمه اللي هن ساكنين فيها. البرد اجباري بده يفوت، والصقيع بتنبع من الارض، ليش؟ لانه الارض بعد على التراب العادي، عرفت شلون؟ نحن واقعين بين نارين، هو برد وشتاء وبنفس الوقت كورونا، يعني انت واقع بين نارين، يعني لا غدران تنحجر عشان الكورونا وما غدران انك تقوي حالك من البرد او تدفي حالك، يعني هاي الصوبيا ما بتقيمك عن البرد.